مرحبا فيكم بفيديو جديد من قناة الحصن الرقمي. أكيد أغلبكم سمع عن الدارك ويب المعروف بمركز الأنشطة الغير قانونية. A vast secret cyber underworld. It's called the dark web, and people aren't using it to buy shoes. They're buying drugs, weapons, anything you can imagine. The subterranean realm is sinister and untraceable, with consequences that can be deadly. ويمكن أغلبكم على دراية بطريق الحرير أو على الأقل تاريخه في التسويق عبر الإنترنت، حيث يمكنك من شراء المخدرات دون الكشف عن هويته. لكن الدارك ويب جزء أكبر بكتير من الديب ويب اللي بشكل 90% من الويب بالكامل. من خلال عمليات البحث على الإنترنت في حياتنا اليومية لا نرى سوى 10% من الويب بالكامل. مين أسس الدارك ويب وكيف بلش بالظهور؟ بهذا الفيديو رح نلقي نظرة على كل من الديب ويب والدارك ويب. بالنسبة للمبتدئين دعونا نلقي نظرة على بعض الأساسيات. يمكن تعريف الويب إلى 3 فئات. أولاً سيرفيس ويب، هو كل ما هو مفتوح ومتاح بشكل أساسي، كل شيء يمكنك العثور عليه من خلال بحث جوجل فقط. يتبعه الديب ويب، هذا الجزء من الإنترنت مخفي عن محركات البحث التقليدية ويحتوي على مواقع ويب غير مفهرسة، حيث يمكنك العثور على معلومات شخصية مثل كشوف المرتبات أو السجلات الطبية أو البيانات الخاصة للشركة. وأخيراً الدارك ويب، هنا يتم إخفاء المواقع عن قصد من محركات البحث، ولا يمكن الوصول إلى الدارك ويب إلا من خلال متصفحات خاصة تستخدم عناوين IP مقنعة لإخفاء هوية الزوار. إذا من أين أتت هذه الشبكة المظلمة؟ في عام 1969 أرسل فردين من طلاب الجامعات إلى العالم أول حواسيب لإكمال رسالة تم إرسالها على الأربانيت. قديما كان مفهوم توصيل أجهزة الكمبيوتر معا فكرة جذرية، في ذلك الوقت استخدمه الناس للنشاط غير القانوني عبر الإنترنت. في الواقع كانت واحدة من أولى معاملات التجارة الإلكترونية على الإطلاق في عام 1970 تمت بين طالبين في MIT وستانفورد. وفي عام 1980 حاول الناس أيضا إنشاء ملاذات البيانات في البلدان الصغيرة. كانت هذه الأمثلة مبكرة قريبة جدا من التعقيد مثل شبكة تور المعتدلة، ولكنهم يوضحون نقطة أنهم كانوا دائما من يتجنبون استخدام الويب للهروب من أعين السلطات والحكومات أو أعين الجميع على هذا الأمر. في منتصف عام 1990 بدأت الأمور في الحصول على اهتمام بتكنولوجيا تسمى تور. تم إنشاؤها لتقف على جهاز التوجيه أونيون راوتر، وهو عبارة عن أداة تسمح للمستخدمين بتبادل معلومات بشكل مجهول على الإنترنت، شبكات نظير إلى نظير. مثل تور هي العمود الفقري للدارك ويب. لكي يكون الدارك ويب موجودا يحتاج إلى عدم الكشف عن هويتك لإدارة ذلك عن طريق إخفاء هوية المستخدم عن طريق ارتداد الاتصال من خلال سلاسل خوادم مختلفة حول العالم، بإضافة طبقة من التشفير في كل مرة، ومن ثم يكون اسم أونيون منطقيا، لافتراض أن كان اختراعها مجموعة من المبرمجين والمجرمين يحاولون التهرب من سيطرة الحكومة. بالنظر إلى النشاط الغير قانوني هذا أمر منطقي، ومع ذلك اخترع مختبر الأبحاث الأمريكي طورا هادئا بشكل متناقض للسماح لأفراد المخابرات بنقل معلومات بشكل آمن. كما قالت وكالة أخرى تابعة لوزارة الدفاع الأمريكية تسمى داربرا تطويرها جميعا، وفي عام 2002 جعلوها متاحة للجمهور. حتى هذا اليوم لا تزال ممولة جزئيا من قبل الحكومة الأمريكية وتسمح للجمهور العام بالوصول إلى هذه الفكرة جيدا. كانت الفكرة تجعل من الصعب على أي شخص فهم شفرة المعلومات التي تم إنشائها على الدارك ويب. كما قال أحد ضباط المخابرات: من الأسهل أن تظل مجهولا في بحر من المستخدمين المجهولين، ببساطة كلما زاد عدد المستخدمين كان ذلك أفضل. المهم أن نلاحظ أن بدون تور فإن الدارك ويب ستظل موجودة. فتور هو ببساطة متصفح دارك ويب يوجد به الكثير، إنه مثل ما إذا تم إغلاق جوجل كروم غدا فيظل الإنترنت موجودا. في عام 2014 دكتور جارس أوين تفصيلا للموقع لدارك ويب من خلال تصنيف بحثه إلى أن سوق الأدوية كانت إلى حد بعيد أكثر أنواع المواقع شيوعا، وقد تبيع ذلك أسواق أخرى بما في ذلك مواقع الاحتيال ومواقع بيتكوين التي تستخدم بشكل رئيسي لغسل الأموال. حسنا فلنلقي نظرة على الديب ويب والدارك ويب. أولا حجمه الضخم يتزايد حجمه بسرعة. اكتشفت مؤخرا دراسة أجريت عام 2001 من قبل جامعة كاليفورنيا أن الدارك ويب يحتوي على 7.5 بيتا بايت أو 7500 جيجا بايت من المعلومات في عامين فقط. زاد هذا العدد إلى أكثر من 91,000 بيتا بايت. جمع اليوم شبكة الدارك ويب والديب ويب أكثر من 96% من الويب بالكامل. إذا قمت بإجراء بحث على الإنترنت فأنت تبحث فقط عن 0.03% من الويب بأكمله. الدارك ويب هو مكان شائن للغاية، حيث يمكنك الحصول على عمليات احتيال تستند إلى القتل. في حالة واحدة استمر الناس في الوقوع في عملية احتيال متقنعة لتوظيف قاتلين موقع يدعى بيسر ماف، يدعى أنه يقدم أصعب جنود الألبان للقيام بعمليات القتل، لكن في الواقع كانوا رجلين من أوروبا
الشرقية يخدعان الناس في تسليم أموالهم مقابل الوظائف الضخمة التي لم تحدث في الواقع. بعد الحصول على دفعتهم الأولى غالبا ما كان المحتالون يربطون العملاء بالكذب عليهم ويختلقون قصصا عن سبب عدم حدوث القتل حتى الآن، حتى أنهم بدأوا حالة من الذعر الأخلاقي المزيف حول هذه القضية، فقد بدأوا مجموعات حملات الكاذب وآراء تطالب بإغلاق موقع فيصل مافي. هذا جهد معقد لجعله يبدو شرعيا. كما أنه يمكنك العثور على أي شيء من آكيا 47 إلى قاذفة الصواريخ على الدارك ويب إذا كنت تبحث بجد بما فيه الكفاية. تم اكتشاف المجرمين الذين يبيعون شهادات درجات مزيفة وجوازات سفر. كما استأجر الناس الهاكرز لاختراق الأنظمة الجامعية فقط لتغيير درجاتهم. كلف الهوية المسروقة الاستيلاء عليها من الدارك ويب للحسابات المصرفية الفردية حوالي 160 دولار، وهويتك الكاملة حوالي 1200 دولار على الدارك ويب. هناك أيضا ويكيبيديا مخفية تحتوي على مقالات ويكيبيديا محسنة من الرقابة. أحد أكثر المواقع سيئة السمعة على الويب المظلم هو طريق الحرير الذي يأتي الاسم من شبكة قديمة من طرق التجارة التي ربطت بين أجزاء أوروبا من أفريقيا وآسيا والشرق الأوسط. وقد استعار روس ألبريشت الاسم في عام 2011 عندما قال عن أول طريق حرير. هنا يمكن شراء العديد من الأشياء باستخدام بيتكوين، ولكن في الغالب مخدرات غير مشروعة وتوثيق احتيالي مثل جواز السفر. في الغالب يكون بيتكوين المجهول بين عملات التشفير الأخرى. كان مفيدا في السماح لطريق الحرير وأي سوق مجهولة لتشغيل روز ألبريشت. في أكتوبر من 2018 قام مكتب التحقيقات الفيدرالي بضرب روس ألبريشت جالسا في حاسوبه المحمول في قسم الخيال العلمي بمكتبة سان فرانسيسكو. لكن للتأكد من حصولهم على الأدلة أراد العملاء الفيدراليون أن يمسكوا ألبريشت قبل أن يتاح له الوقت لإغلاق جهاز الكمبيوتر الخاص به. كان لروز فلسفة ليبرالية قوية يعتقد أنه يفعل الخير في نهاية المطاف للعالم، وقد حدد قواعده الخاصة بطريق الحرير أن المنتجات التي لا تسبب الأذى للأبرياء فقط هي التي يمكن إدراجها. وكان يعتقد بشكل أساسي أنه كان يمنع السلطة للناس ضد الحكومة. يمكن القول أن الموقع قلل من العنف في المجتمع حيث يوفر طريق الحرير وسيلة لشراء المخدرات دون الطبيعة العنيفة لعصابة التكتلات أو تجار المخدرات المحللين. روس ألبريشت هو ملاحقة شديدة تسببت في إثارة الضجة في المجتمع عبر الإنترنت. كان هناك جدل حول كم تم بناء طريق الحرير بواسطة الجسر لأنه كان لديه معرفة محدودة بالبرمجة. يدعي البعض أن هذا كان يستمر عمل مجموعات إصدارات جديدة من طريق الحرير، وأسواق الأدوية الأخرى في الظهور مجددا. ربما طالما هناك طلب سيكون هناك دائما شكل آخر من أشكال طرق الحرير الهبوط على الويب المظلم. كما كان حاسما المخبرين نيويورك تايمز وأخبار أخرى فتحت المنافذ مواقع أونيون للسماح للناس بإرسال المعلومات بشكل مجهول. لذا فإن الويب المظلم ليس حقا مكانا للصف، إنه مكان يسمح له بالقيام بأشياء محددة ويجب على الناس معرفة ما يدخلون إليه قبل الوصول إليه. كثيرا تحتاج المواقع إلى دعوات، كما أن الكثير من الأشخاص يقدمون خدمات محددة للغاية تتعثر على المواقع عن طريق الصدفة. قد يكون حتى جريمة جنائية لتوضيح الأمور. ومن المستحسن أن لا تعبث مع الويب المظلم. فقد كانت تقارير عن تلقي أشخاص لمكالمات هاتفية غريبة بعد تصفح كاميرات الويب الخاصة بالمنتديات التي يتم اختراقها، ومن ثم وضعها على البث المباشر ليراها الأشخاص الذي يتم متابعتهم في الأماكن العامة. وفي وقت لاحق من ذاك اليوم كثيرا من الناس يعتبرون الويب المظلم كعالم سفلي، مكان غير قانوني ومظلم يلتقي فيه المجرمين. صحيح أن هناك الكثير من هذا النوع من النشاط، ولكن الحجة الأخرى هي أنه يمنح الناس الحرية ويمكن أن يمنع الحكومات من تجاوز حدودها، ويمكن أن يبقي الناس وأفكارهم آمنة. والسؤال هو كيف نوقف أجزاء الويب المظلمة التي لا ينبغي أن تكون موجودة في الوقت الحالي. وإذا أعجبك هذا الفيديو وتريد منا الاستمرار ادعمنا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس.